سلام les amis، كي دايرين؟ j'espère que تكونوا بخير وعلى خير، يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. كي دايرين؟ فيديو جديد، نهار جديد. اليوم جيت لكم كما وعدتكم هذا الفيديو الناضي. كما وعدتكم قلت لكم غادي ندير معكم الفيديو ديال كيفاش تجيب نقطة عالية، وغادي نعطيكم في الفيديو السر ديال المتفوقين اللي كيخبيوه عليكم، كيفاش تولي من بين الطلاب الناجحين والمتفوقين وتفرح والديك بشي نقطة تكون معتبرة ودايزها الكلام. كاع هادشي غادي نشوفوه في هذا الفيديو هذا. المهم اول حاجة ما تنساونيش بواحد ال like واشتراك في القناة، حيت هاد القناة بصح غادي تعطيكم بزاف ديال les énergies وكيفاش توليو من بين الطلاب المتفوقين. لذلك هبطوا عندي القناة لتحت وتشوفوا بزاف الفيديو كيفاش توليو متفوقين. اول حاجة باش تولي متفوق هي خص يكون عندك مكتب دراسي. الا ما كانش عندك مكتب دراسي ماشي مشكل، دير غير طبيله صغيرة وكريسي على قد الحال كما دايرة انا، والمهم مزوقه هذاك الشيء اللي ادوات ديالي مدرسيه، دايرة la trousse ديالي، دايرة خص ضروري يكون عندكم مشروب محفز. هذا تاني سر، خص دائما تجيبوا حداكم قهوة ولا عصير ولا واخا غير الماء ولا شي، المهم شي مشروب محفز ولا اتاي ولا قهوة. المهم دائما حداكم تكون شي حاجة باش تحفزكم، كتعطيكم النشاط والذكاء للدماغ ديالكم. شوفوا هنايا كندير انا في المكتب ديالي دايرة lunch box ديالي والقرعه، دايرة بزاف ديال الحوايج، الدفاتر ديالي، دايرة المذكرة ديالي. تاني حاجة، تاني سر كيخبيو عليكم هو انه خصكم تكونوا دائما باش يوقع لكم هذاك التحفيز الدراسي وتبقاو تبغيو القراية، هي خصكم تبقاو ترتبوا الدفاتر ديالكم وتزوقوهم. علاش؟ من كتشوف الدفتر ديالك مرتب ومزوق راك كتحفز وكتبغي تحفظ في هذاك الدفتر، بحال كتبغي ما نعرف شنو دير له. المهم و ثالث حاجة غادي نقولها لكم او رابع حاجة هي هذوك les stickers، هذوك les stickers اللي كيتلصقوا، يعني هذوك اللي ملونين rose، كاين خضر كاين زرق، هذوك حتى هما كيساعدوكم باش تكونوا حافظين ومراجعين مزيان. كديروهم في كل درس عندكم باش من تجيو تراجعوا ما تلفوش. خامس حاجة هي المذكرات. المذكرات خص يكون عندكم دائما مذكرات معكم كتحملوهم من المدرسة ديالكم، ودائما تقدروا تكتبوا فيهم الملاحظات ديالكم الشخصية على اي درس، ولا تكتبوهم فيهم. المهم تخويو اي حاجة فيهم في هاد المذكرات. انا عندي هنايا وماشي مشكلة، تقدروا تجتهدوا تصنعوا وحده بنفسكم. دابا نوريكم شي فيديو كيفاش تديو تصاوبوا مذكره. لذلك تحت الطلب ديالكم في التعليقات قولوا لي اي حاجة نشاركها معكم. انا عندي افكار وبزاف ديال الحوايج. ها هو عندي انا bloc-notes وزدت صاوبت واحد المذكرة من الصنع ديالي، شفتوها كي دايرة زوينة، sister سميتها sister ملاك. هنايا هاد ال bloc-notes كنكتب فيه الملاحظات ديالي على اللغة الانجليزية خاصة. والمهم هنايا كنقول لكم نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وما تنساونيش بواحد ال like واشتراك في القناة. اللي جديد يدخل ينضم لافضل جيش في اليوتيوب، وهو هاد القناة ديال ملك ناديه للتعليم. انضموا الينا لافضل جيش في اليوتيوب بوضع اشتراك و like الفيديو وتعليق زوين بحالكم، ولا شاركتوا قولوا لينا تم في التعليقات. المهم الا كان بزاف ديال عدد هادشي غادي يفرحني بزاف. المهم نتمنىكم تكونوا بخير وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ما تكونوش بخلاء. السلام عليكم اصدقائي.